معروف ان احنا لما بنعمل سكريبت جديد اول ما بنفتحه بنلاقي اليونيتي حاطط لنا فيه two functions by default start و update. ده تمبلت جاهز كده يونيتي بيعمله لنا اول ما بنعمل اي سكريبت جديد. طيب هل انا اقدر اغير التمبلت ده؟ يعني هل اقدر ان انا امسح الستارت والابديت او اضيف functions تانية من عندي؟ ايوه اقدر اعمل كده. نعمل كده ازاي؟ هنروح على السي عندنا، بعدين program files، وبعدين هننزل لحد يونيتي، وبعدين hub، بعدين editor. هتلاقي عندك هنا كل versions اليونيتي اللي انت عايزها. ادخل على الفيرجن اللي انت شغال عليها او اي فيرجن انت عايزها، وبعدين editor، وبعدين data، وبعدين resources، وبعدين script templates. هو اول واحد ده تلاقي ايه مكتوب C# script new behavior script. هتفتحه هتلاقي ده عندك التمبلت بتاع السكريبت. لاحظ هنا ضايف لك النيم سبيسز اللي بتتحط اول ما بتعمل سكريبت، وبعدين هنا كاتب لك سكريبت نيم هيحط بدلها السكريبت نيم اللي انت عايزه، وبعدين هنا ايه void start، وهنا void update. انا دايما بحب السكريبت يكون فاضي عندي خالص فبحب امسح دول كده. هنعمل سيف، هندوس كنترول اس عادي وهنحطه في اي مكان. لاحظ ان احنا مش هنقدر نحطه في الفولدر ده من اول مره كده واحنا بنعمل سيف، لان الفولدر ده هو بروتكتد ما يقدرش اي حد يعدل عليه، فاحنا هنحطه في اي مكان مؤقتا وبعدين هندوس سيف. وبعدين هنروح على المكان اللي احنا حطيناه فيه، هنلاقيه هنا اهو، هعمل له كوبي وهرجع للمكان تاني، وبعدين هعمل ايه بيست. طبعا هيقول لي ريبليس لان هو بنفس الاسم ده، فانا هقول له ايه ريبليس. طبعا انا هيدي الورنينج ده، هقول له كونتينيو. دلوقتي هروح افتح الفايل ده هلاقي ان هو ايه ده التمبلت الجديد. خلينا نروح على يونيتي ونعمل سكريبت جديد نسميه مثلا جيم مانجر. دلوقتي لو جيت فتحت السكريبت ده هلاقي ان هو كده من غير الابديت ولا الستارت. طيب همسح السكريبت ده وهعمل الحركه دي تاني، بس هضيف شويه فانكشنز كده. هقول له void start و void update و void fixed update و void on collision enter و void on collision exit. دلوقتي هعمل له سيف بنفس الطريقه، اروح احطه في اي مكان وهدوس سيف، وبعدين اروح على المكان اللي انا عملت له سيف وهاخد الفايل ده هاخده كوبي وهرجع هنا وهدوس بيست، وبعدين هقول له ريبليس، بعدين كونتينيو. دلوقتي هعمل سكريبت جديد وهسميه مثلا انمي، وبعدين هفتحه هلاقيه راح اوتوماتيكلي ضاف الفانكشنز اللي انا عملتها، الستارت والابديت والفيكس ابديت والانكلوجن انتر والانكلوجن اكسيت. اي فانكشن بقى تانية انا عايز اضيفها اروح اضيفها في التمبلت. فده التمبلت تقدر تغير فيه لو انت عايز، تقدر تضيف كل اليونيتي فانكشنز اللي انت عايزها بحيث تستخدمها على طول على الجاهز. تقدر برضو ايه تفضي السكريبت خالص زي ما انا عملت كده في الاول. وبس كده. لو شايف الفيديو ده مفيد وعجبك اعمل لايك واعمل سبسكرايب، والسلام عليكم.